نبعث الشوك تروح للامم المتحدة. واش خلعتك ال veste هذه تاعي، ال bac تاعي، انا اللي قريتك. ايش تهدر؟ نبعثك الشوك تروح لعند جدك. باسي فيا سما شكون بيك؟ شكون انا ولا جدك؟ برا واش يقولوا لك الناس؟ وليد عمر ولا ولد الحاج الاخضر؟ قول. وليد عمر. ما انا ماشي تعاود هذه تاع جدي. روح جيب جدك وكيسلك، راه غير تقعد هنا. واش يا آه. واش يا قلت لك الهضرة تاع جدك تسمعها. راح تاكل الطفل ولا؟ يا الحاج يبلونا الشيبونا. راح تاكلو الطفل قاري لاباس عليه، راك خردلت له خلعه انت. يعني نقول له اسمع كلام جدك، ما اسمع لا كلامي لا كلامك، ما يسمعش خلاص الهضرة. هذا قاري راه رايح للجامعة وانت الجامع ماكش تروح له. لا قرايه تاعو هذه هو اللي قرا، وهذيك قرايتي انا الحاج. وين قريتو انت؟ يا انا اللي جريت عليه ونوصل l'école ونجيب وال cours، نسلك في ال cours وندي فيه نحاول في المعلمين. عاود هنا نرجع لهذه تاع ال cours، ارجع ليها، ارجع.